الله، توكلنا على الله. فاتح الملك، الله ينصره، الله يزيد في عمره، الله ينصر سيدنا، الله يحفظ الامير مولاي الحسن، الله يحفظ الامير مولاي رشيد، الله يحفظ الدولة العلوية كامله. انا 65 عام وانا اشنو سميتك؟ كامل 65 عام وانا كنهرس براده، ما خليتش شي موسم في المغرب. وبغيت نشوف سيدنا ولا بغيت تجي نموت عجي نزور سيدنا ولا بغيت تجي نموت عجي. وانا هاد البراده من كنت باقي دري صغير، وكان الوالد عندي علام، وكان البراده تيحطوهم في الوتار. يلا عندي شي 7 سنين وهزيتها من الوتار وديتها قدام الخيل، واحد القرصه مزيانه وانا نهرسها. محمد ناسي، شوف شوف شوف، قول له شوف شوف. حكومي. ملي هرست انا هاد الغوت السما في الارض، شبروني دا شبروني، بدا يعطوني في الفلوس. قلت لهم لا، قالت لي لا، بديت نبكي ما عارف والو. شبروني تجا الوالد، قال لهم سيروا جيبوا لي هاد البرادات اللي باقيين في الوتار. جابوهم ليا، قال لي فين ما جات شي قرصة مزيانه هرسها، لا جات قرصة ماشي في المستوى ديالها وهرستها راه نبات معلقه في الركيز. بقيت كنهرس ديك البراده، واحد النهار قال لي الموت والحياة، تكبر على هاد البراده وما تبقاش تهرسها مع الخيانه، انا ما معاكش. وهذا هو الحالة هي. بوتامي نلاحظوا هنا اكثر من 12 براده، شكون اللي كيعوضك في هذا ملي كتهرس هذه البراده؟ هاد البراده تيعوضوني الخيالة والجمهور، ديك الناس اللي كيتفرجوا ملي كنهرس براده كيدوروا. شحال في هاد المهرجان، شحال هرستي من براده؟ هرس دركا ليا لحق شي 80 براده. 80 براده، تعوضتي بها كامله؟ لا، كاين اللي باقا ما تعوض، كاين اللي كنتعوض فيها، كاين اللي ما كنتعوضش. صافي، اشنو هي الامنية ديالك ابو الأمة تامر؟ ديالي باغي نشوف على سيدنا، ولا بغات تجي نزورو، ولا بغات تجي نموت جي. شكرا ابو تامر.